السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبايني الكرام. جبت لكم parfum top du top، parfum de niche comme d'habitude، mais c'est un parfum de classe. صح، normalement كاين اللي يسمع به، كاين اللي يعرفو، كاين اللي دارو. ما غالب، بارفان هذا غالي بزاف، c'est pas donné à tout le monde، mais الناس اللي قادرة عليه. Parfum صح، Baccarat Rouge 540 la référence. C'est un extrait de parfum. La maison ou le nez qui est derrière ce parfum، تسمى النيف اللي من وراء هذا le parfum هو français Kurkdjian. حال في باري، عنده ال magasin تاعو في Notre-Dame de Lorette وحال تم. Parfum de classe صح، من اروع ما يكون. نحينا ال couvercle، ضربت ها déjà شمات 300 ولا 400 الف شمات اللي جبتها 250 الف. C'est un extrait. شوفوا mesdames le parfum كي تجبدوه كيفاش ثقيلة لداخل، parce que c'est un extrait. Parfum صح، هكذا تشم ريحه la femme صح. وهادو 15 15، ça c'est 70 millilitres، 15 15. Normalement تلقاو فيها le mélange تاعها، فيها des amandes amères، فيها le safran، فيها le jasmin d'Égypte، وفيها شوية مسك مخلط، ماهوش قوي قوي، mais التخليطه تاعها جات هكذا. هذه ال Baccarat Rouge، اللي حاب يرونسيني ويعرف المعلومات تاعها يروح لجوجل برك، mais c'est un parfum de classe صح. هذه هديه تاع وحده عزيزه عليك تاع الصح، d'accord. Comment s'appelle، الكمية ما عنديش، عندي deux ولا trois برك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، très bonsoir. صحيح، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبائني الكرام. كالعادة des couleurs جدد، جبنا لكم des couleurs جدد كيف هكا. Orange beige، نقدروا نديرو لها ballerine كيما هادي، تجي معاها روعة. كاينه la couleur هادي، نقدروا نديرو لها ballerine في la couleur هادي. وكاينه noir في الروج، اللي ما تحبش les couleurs ولا ها هكذا هكذا. صورنا بعقلهم باش يشوفوا كيفاش مدايرين. شوف هاي، من بعد عاكون les couleurs هادو، هادي في ال gris souris نتاعي تاعها. كي تزيدي لها ballerine في الابيض تجي من اروع ما يكون. Sac blanc في ال white، هات لي هذا تشوف white في ال white. ولا ال bleu تاع البارح عاودنا جبنا منها bleu في ال jaune. هذه حاجة، هذه حاجة من الحوايج. الحاجة الثانية هي عباية كيمينو بال 3D. Les prix درناهم promotion ب 650، اليوم ديسيدينا نديرهم promotion. قعدوا لي quelques-uns برك، quelques-unes. Perroquet 3D، la dame اللي دومونداتني منهم اربعة، والله ما على بالي وين يا ربي، بسكره ولا Alger ولا، والله ما نسيت. دوموندات مني ربعه. و les renseignements تاعها اوكل تفاساو malheureusement. انا درت لك message وقلت لك بعثي لي باش تعاودي كونتاكتيني. لا راكي تشوفي فيا، الربعه تاعكم واجدين، راهم مخبيين كيما خيرتيهم، mais عاودي اتصلي بيا برك. راك تشوفي في الفيديو في ال beige nude. Hermès ولا Versace Timberland. Léopard، léopard باكي مش سما مش كيف هما، léopard بالك وحدها. D'accord، léopard وحدها اللي دير 11500. D'accord، عاود نديرو لهم فيديو تاع المفاجأة الكبرى، المفاجأة الكبرى. D'accord؟ صحيح. حابة.